السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بكم أعزائي التلاميذ في درس جديد من دروس الجدع مشترك كامل كور. اليوم عندنا ما يسمى question tags. أسئلة، واحد النوع ديال الأسئلة اللي غنعرفو شكون هما هاد الأسئلة وكيفاش كنستعملوهم. اوكي، إذا الكويستشن تاغ هو واحد النوع ديال السؤال كنحطوه في الجملة ملي كنبغيو نعبرو على شي حاجه اللي مزيانه. مثلا كتكون عندنا واحد الجمله عاديه كنتبعوها بهذاك السؤال. غادي نشوفو هنا باش نفهمو. اذا جين wasn't at home was she. جين ما كانش في الدار، بحال كتقولها بالدارجه. مثلا كتقول لشي واحد جين ما كانش في الدار، كاينه هذيك كاينه، يعني راه كتعاود تطرح السؤال. في الاول الجمله الاولى ما كاينش فيها السؤال، حتى لهذيك لابارت الاخرى هي اللي فيها السؤال. اذا عندنا Jane wasn't at home. Was she? He doesn't speak German. Does he? She couldn't run. Could she? And we have there aren't a lot of people. Are there? الحاجه اللي مهمه ان بالنسبه لهاد الكويستشن تاع كيعاودوا يرجعوا لنا، يعني كيديروا واحد بحال كيعودوا على هاد لو سوجي هذا اللي كاين هنا، الفاعل مع لوكزيليير ديال الفعل. كما بغا يكون الفعل ما كيهمناش، كيهمني نمشي نقلب الا كاين لوكزيليير نستعمل في الجمله فهذه مهمه سهله. ولكن الا ما كاينش لوكزيليير خصني نقلب انا على لوكزيليير شكون هو هذاك الفعل المساعد اللي خصني نستعمل. وباش نعرفوا لوكزيليير تقدروا سامبلومون غتردوا الجمله النيجاتيف ولا غتطرحوا بها سؤال، لان اي جمله غنطرحوا بها سؤال ولا غنديروا لوكزيليير كيخصنا غنديروا بها كما قلنا سؤال ولا نديروا لا نيغاسيون نديروا ديك نوت كيخصنا لوكزيليير. مثلا ناخذوا جين wasn't at home، هذه واضحه لان كاين was كاين verb to be، وكنعرفوا بان الفيرب to be كيخدم الدور ديال لوكزيليير، كيلعب الدور ديال الفعل المساعد في بزاف ديال الجمل. اذا ما غاديش نحتاجوا شي فعل. اذا هنا عندنا Jane wasn't at home استعملنا was she. هنا he doesn't speak German عندنا does. اذا ما عندناش مشكل لان كاين لوكزيليير. نفس الشيء هنا عندنا could وهنا عندنا are. اذا هادو كاملين اوكزيليريز. علاش؟ لان لا نيغاسيون ولا نيغاسيون يعني كاينه نوت كتحتم علينا باش نديرو لوكزيليير. اذا هادو واضحين، غير هو اللي اهم انه شوفوا هادو سميناهم بوزيتيف تاغز، ايجابيين، بمعنى ما كاينش فيهم نوت. ملي كتكون هنا نوت كنحيدوها في الكويستشن تاغ. Jane wasn't at home was she، ما كايناش نوت، حيدناها رجعنا غير لوكزيليير درنا لو سوجي. هنا لو سوجي الا كان جين غتكون هنا خصو يكون البروناون، ماشي ما غاديش نعاودو الاسم. مثلا هاد هي الا بدلناها بحسن ومحمد و واتيفر، هنا ما غاديش نعاودو حسن ولا محمد، غنديرو غير هي. اوكي، هذا هو الكويستشن تاع بالنسبه للسؤال. هنا نتابعو مزيان. there عندنا هذا البروناون there حتى هو are there. اوكي، عاودناه هنا. اذا are there، اذا ما عندناش مشكل. دابا ندوزو لهنا she can come with us. can she هادو نيجاتيف تايمز، ولكن شوفوا هنا she can come هادي بوزيتيف ما كايناش نوت، وهنا درنا نوت. وفي كلهم هاد الجمل كاملين ما فيهمش نوت، هنا درنا نوت. حسن speaks French. Doesn't he? They did their homework. Didn't they? You could help me. Couldn't you? إذا المهم هنا شوفوا لنا بالخصوص هاد الجملة الثانية اللي فيها حسن speaks French. إلا لاحظنا ما عندناش لوكزيليير. حسن speaks French عندنا فعل رئيسي. كيفاش حنا عرفنا بأن خصنا نستعملو doesn't he؟ غادي نرجعو هاد الجملة لا نيغاسيون ولا غنطرحو بها سؤال. مثلا حسن speaks French، غنقولو does حسن speak French؟ does حسن speak French؟ هل يتكلم حسن الفرنسية؟ إذا هنا رجعنا سؤال عطاتنا لوكزيليير. ونقدروا نقولوا حسن doesn't speak French، غير باش نعرفوا واش اللوكزيليير غنستعملو. إذا هو doesn't زدنا له هي اللي كتعود على لو سوجي. إلا كانت مثلا هاد حسن مكايناش كاينه ساره، هنا غنديرو شي. إلا كاين أحمد محمد
هنا غنديرو they. ليسونسيال هو هنا غادي يكون البروناون وهنا كيكون الفاعل. ما كيهمنيش الفاعل، يعني كيما بغا يكون الفاعل خصني ندير البروناون هنا. الا كان الفاعل بالسميه فغاديك السميه غنرجعها للبروناون، وإلا كان البروناون صافي ما عندناش المشكل. اوكي، اذا هذا هو الكويستشن تايب. دابا نرجعو للحاجه اللي خصنا نتذكرو مزيان. ملي تكون عندنا البوزيتيف ستيتمنت دائما خص يكون معاها النيجاتيف كويستشن. ملي تكون نيجاتيف ستيتمنت دائما غيكون معاها بوزيتيف كويستشنز. هاد دائما غنديرها بين قوسين، لان كاينين الحالات نقدر تكون عندنا بوزيتيف ستيتمنت مع بوزيتيف كويستشن تاك. هذاك الشيء ماشي مازال ما وصلناش حنا بالنسبه للجذع المشترك، هذاك في الادفانسد انجليش، يعني مازال اللي بغى يقرا غادي يلقاه في بعض الفيديوهات اللي غادي يجيو مستقبلا بالنسبه للادفانسد انجليش. اوكي، اذا باش ما نشوشوش راسنا بامور اللي مازال ما وصلناهمش، غادي غير نعرفوا بالنسبه لهاد الكويستشن تايب. ملي تكون عندي لا نيغاسيون غنحيدها في الكويستشن تايب، ما عنديش لا نيغاسيون غادي نضيفها في الكويستشن تايب. اوكي، اذا هادو هما الكويستشن تايب. نتمنى تكونوا استفدتوا. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش دائما كما العاده، اللي مازال ما دارش سبسكرايب يدير سبسكرايب، واللي دار سبسكرايب يدير شير ويدير لايك. اوكي، غنخلي لكم فيديو واحد فيو ساكندز، اللي بغا ينقل هادشي ديروا بوز الفيديو ونقلو. وإلا مازال عندكم بعض الاسئله كتبوهم في الكومنت سيكشن في الخانه ديال التعليقات، وان شاء الله غادي نجاوبكم في القريب العاجل. والى اللقاء الى درس اخر ان شاء الله. السلام عليكم.